Yo rap-العراق.com، DJ وكح سياف، come on. في بداية الكلام راح ابدي بالسلام، اي واحد سب قلوبي لازم مننا ناخذ. ايدي بايد السياف راح انيج ام الكلاب، متلزقين متحدين على عيني قاعدين، ما راح اذكر اسماء الجراوي الكلاب، ما صار له يومين يتلزقون بتحت الراب. ادخل بصفاحة طلع من حديثي وركي خلي على تحية، خواتك جحفة يزحفون على مود الشهرة، واحدكم اكبر زرو بعيري انا كتلة، تدور الايام واكسر بيكم واحد واحد، ابع بصركم بصبعي وما يهمني اي حاقد. ركز اسمع زين يا ابن الكحاب، لحنا كان حرقة واشوفك العذاب، اتحاد كان قشرة بدس او دسين، تستلم هاي الكسرة من عم سيار. نازلين عينينا لطية بعد ما تلزقوا بيا، وهسه اخذوا هاي الهدية ترك لحدكم هاي هي. نازلين علينا لطية بعد ما تلزقوا بيا، وهسه اخذوا هاي الهدية ترك لحدكم هاي هي. كل الفشل بيه تلزقوا علي diss، هم نزلوا اطفال شهرة يريدون نصير سوا. لحنكم انا حرقه واكبركم انا زرقه، راح اوصلك راح اشهرك انا نيتك انا بحصك، وبهذا ال diss لو انا قهرك، عرفوني بالنذاله ما ارحم الحثاله، group فاشل هذا حاله ما يوصل مستوانا، سياف على المايك لا وراه بهالكلام، group متحدين بيه ثلاث فاشلين، والله لو هم 100 والله ما يهموني، يلا group العفطيه يلا اسمعوني، لا تغني انت راب لان سببت الخراب، واحد جرو يناج ويقول بعد اريد، والاخ جاي يشمر هو بعده جديد، والثالث خابص له كل يوم سكران، ادري بيك سمع diss وظليت حيران. نازلين عينينا لطية بعد ما تلزقوا بيا، وهسه اخذوا هاي الهدية احترق لحدكم هاي هي. نازلين علينا لطية بعد ما تلزقوا بيا، وهسه اخذوا هاي الهدية احترق لحدكم هاي هي. هاي تم التفجير. خلينا نشوف ذولا الفروخ شم مضرطين، سمعوا هسه التناقض اللي راح يصير ويا ذولا الفروخ، وانتو حكموا منو المتلزق، احنا لو هم. يلا سمعوا شباب. MC ركل، طيب MC سفاح، طيب سيف جيسي. شلون ثلاث طيازه. اجازات انا مشهور، اشبه الفك بالبنزين، سيجارة وسخة تحرقها، اشبه بسيارة فيها الغام، ضغط الزاد فجرها. سالمين هذا ايش بيه ايش يحكي؟ اقول لك انت ايش تحكي بابا؟ يلا خلينا نكمل. وقف بسيارتي تقوم بجروب يا ود لك حاب، اليوم جيسي نازل يعلمكم شنو معنى الراب. اوقف عيني طيزي، نتلزق بيك شنو خريتي يا شتي. ومن تلزقت منو لما رحت نزلت على ذولاك الفروخ على مودنا وتريد تنزل فتات ويانا ابو حلق ست خريتي يا شتي. يلا شباب سمعوا هذا الطيز شلون كان يتلوق لنا. السلام عليكم جميعا، شلونكم شباب وبنات؟ سيف جيسي وياكم. اليوم نازل على group اللي سبوا الغربية، اقول لكم سبيتوا وكح دي جي، سبيتوا سياف. يلا كافي لوقي، ندري بيك لوقي، ما تشوف ما درنا لك بال. يلا خلينا نسمع شو مضرط بعد التيم. ذكركم بنوسه سويت لكم على اليوتيوب هوسه. داقف عيني هسه نوسه وزباله شقينا طيازتهم ولصمناهم على حلقهم، زين انت ايش جابك علينا؟ يلا اسمع انت الميكس مالك السخيف يا سخيف. ما انت يا نوسه المطلقة راسك اليوم بيبي حكسره تتموعين مثل وحده عاهره طاب بيها القضيب. سمعت الزفت ومبهله عادية من لازم تشتري المايك بشكل مريب، اذا مشتهيه وطالبه فراش اجيك مثل الطير، بس ما يشرفني تونس ويا وحده بعرض البير. ايش بيك ما تقول لي ايش بيك انت؟ يا هو اللي يغني تروح تشيت عليه؟ طاح حظك. يلا هو انت تلزقت بينا، شفت ما درنا لك بال قلت انزل عليهم، وانا ما ضايج من شيء، انت واحد طيز. فسمعت هذا ال mix اكبر دليل على لواقتك، فلا تفك حقك بعد تظل تمضرط براسي. هاي اكبر اهانه لك انه تتلزق بينا، شفت ما درنا لك بال رحت نزلت علينا، كان خجلت على نفسك يا عار. يلا دي خلينا نشوف هذا الثالث. وكح اسمع يا زقه خير على حالك، كفانتك بنت لسه ما مقدم اعتزالك، سياف ايش اقول عنك وانت عب الصليب، ما اظن حتى انك رجل حالك اصلا غريب. ايش بيكم انتم هيك مبعوصين من عندنا؟ ثاني شغله شنو مال الصليب يعني؟ ما افتهم يعني قصدكم اني مسيحي؟ بس احب اقول لكم اني مسلم، وثاني شغله تاج راسك المسيحي يا عار. هاتوا شوفوا اللي عندكم ويلا بيه. شو تشوف بعد ما تقول لي مو العالم كلها ضحكت عليك. ثاني شغله اريد اعرف من هذا اللي مسوي كورس، ولد لو بنيه؟ والله خبلتونا، ما تقول لي صدق انتو جراوه. طبعا انا ما احكي ما اعلق لان سياف كفه ووفه، وانت سيف طيزي ابن القحبه من تنزل شوية ركز. مو تروح تتلوق لي وراها ترجع وتسبني، ما شايف شي مسلول. لا ويقولون على سياف مسيحي شنو خوات القحبة. سياف منين مسيح؟ اول شي المسيح تاج راسكم، وثاني شغلة سياف مسلم. خوش، وما راح اذكر اسماءكم لان انتم طيازة جدا. ذاك اليوم جيتوا ونزلي لي فوقها شنو موضوعكم diss، وصفحتين ثلاثة واحد يعلق لله، يعني ما شايفين شي والله. ويلا فيفا سياف تاج راسكم وكسمكم على عيري. وجروب الدي جي فوق بالقمة بالقمة فوق. وما اقول لك يلا peace out يا حيواني. اعزل عني وكح دي جي، وكح دي جي. بس سؤال قبل لا نبلش بيك، انت من تليف هم تكيف؟ دك الخرا ليك انت الثاني يا طيزاني، ومن قال هذا يليف اصلا؟ وهذا وسخ وجروبه كلهم وسخين زبالة. نكمل كمل. السلام عليكم جميعا، شلونكم شباب وبنات؟ سيف جيس وياكم. يا اهلا والف سهلا. هالمرة صوره وصوت، هالمرة صوره وصوت، على اساس هو كان يعني مشرمها قبل و24 ساعة دسات انا وياه وتحديات وقلبينها قلب. مو عليك، هاي اول واحد. طبعا انت مثل ما سمعتوا ازبل واحد بساحة الراب يهين لهذا الطيب سيف جيس. خلينا نكمل بالله نشوف المهزلة مالته. اقول لكم سبيتوا وكح دي جي، سبيتوا سياف، سبيتوا جوكر، عادي تحدي وكل شيء يصير بيه. عطيزي ليش تتلوق لي ابن القحوه؟ يلا ريدك تتلوق لي والسياف بعد وبعد اكثر واكثر، خله ذلك. اقول لكم سبيتوا وكح دي جي، سبيتوا سياف، وكح دي جي، وكح دي جي، وكح دي جي، وكح دي جي، وكح دي جي. لك هاي جد تتلوق لي يا بنت بلعت العيرين. كافي كافي، بس كل ما انت تنزل راح اسمعك هاي الكسرة كلش كافي عليك، ما يحتاج العالم تكسر بيك، يعطوك هاي الكسرة هيك ذلة الك ويعيدوها مرة ومرتين وثلاثة واربعة يا طفل بشهر. وكلمة أخيرة أقول لك ملاحظة من سياف، ما نريد نشوفك بقسم التحديات بعد، ما نريد، يلا اطلع برا تحت الراب انت وجروبك الخرنقاعية يا ضيازة. يلا peace out. تأسيس الكلام جدا جريء، وانت يا الغربي شخص بريء بالفضاء او بالسماء من غني قد يا من يدا. ركز بكلامي. ما انت يا نوسة المطلقة راسك اليوم بيدي حكسرة تتموعين مثل وحدة عاهرة طاب بيها القضيب. سمعت الزفت ومبهنة عادية من لازم تشتري المايك بشكل مريب. اذا مشتهية وطالبة خاش اجيك مثل الطير، بس ما يشرفني اتونس ويا وحدة بعرض البير.